ام مهند، احنا ولدش، رسالة من ثوار الحلة. ثوار الحلة يقولون وصل رسالة، ام مهند كنا وياك ضد الحثاله، اليوم احنا نرد الدين عالكتلوله باسم الدين، اليوم احنا نرد الدين عالكتلوله باسم الدين، منعوف احنا الساحات قد ما تقمعون.